اهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد. وانا كما قلت لكم عاد كنلصق الكاميرا، كنتمنى ما يطيحش ليا التليفون. الا طاح غيتسخسخ، الا تسخسخ بقيتو بلا فيديوهات، بقيت بلا فيديوهات انا معاكم، فهمتوني. كنتمنى ما يطيحش. فانا بقات فيا غير squelette صراحه، نقصت الوزن بزاف. المهم من بعد نقدر نتريني، نقدر لا ما عرفتش، بقيتش ناكل مزيان. المهم يعني ما بقيتش مديها في راسي، ما عليناش. ففي هذا الفيديو هذا عافاكم كنبغيكم غير تناقشوا الفكرة وتفهموها وما تشوفوش فيا انا، لانه في الفيديو اللي قبل اللي درت على سيمو لايف لاقى واحد الاعجاب كبير وشكرا لكم بزاف. غير بغيت ندوي مع شي عناصر اللي كيتحسبوا على رؤوس الاصابع، كانوا قلال بزاف، اللي يا اما حاولوا يتهكموا لي على صورتي، يعني قالوا لي فيك غير ال carcasse، فيك غير الهضرة، فيك غير كدا، ما عندك فلوس بحال سيمو لايف، ما عندك نقولوا اللوكس بحال سيمو لايف، ما عندك يعني داك الكاريزما بحال سيمو لايف. هادشي اصلا ماشي كان هذا هو النقطة اللي درت. النقطة اللي درت هو ان سيمو لايف كيحاول ينصب ونصاب، واليوم عاد زدت تاكدت بالتاكيد على انه vraiment يعني واحد الانسان اللي ما عندوش واحد النية مزيانه على ولاد الشعب. OK، فكما قلت لكم حاولوا ما امكن انكم تناقشوا الفكرة، غير خايبة انكم تبقاو تشخصنوا الانسان، تبقاو تهكموا عليه ولا كذا. المهم خذ راحتك، كتب في les commentaires اللي بغيتي تسبني مرحبا، فهمتوني. غير ما هو ال ban hammer ولا مطرقه ال ban غتنزل عليك، ما يمكنش نخلي انا les commentaires خانزين باش يجيو الناس اللي هما ذواقه، الناس اللي هما محترمين كيتفرجوا فيا ويشوفوا ديك الخنز. انا ما نرضاش لا على راسي، ما نرضاش على المتابعين ديالي. ما عليناش، فخليو les commentaires نقيين. حتى الا ما عجبكش الفيديو من حقك اما ما تفرجش فيه ولا دير لي dislike، اما تحاول تسبني راه ما كينفعش هذاك الشيء. المهم هذا الفيديو علاش درتو كجزء ثاني للجزء الاول، الجزء الاول اللي درتو على سيمو لايف اللي هضروا عليه بزاف د الناس. ما عليناش، علاش درت الجزء الثاني؟ واش انا كنحلب هذا ال content هذا الموضوع؟ لا، ولكن سيمو لايف كيطير من المقله، مشى البارح كيصايب واحد الفيديوهات كيحاول ياكد فيهم بانه ماشي نصاب، كيحاول ياكد فيهم بلي هذا المشروع اللي غيدير ديال 150 واحد يدير من تايلاند هو مشروع ناجح ومشروع غير مشبوه، وهو العكس تماما، مشروع مشبوه. وكنصحكم ما ديروش، كنصحكم الى شي واحد كان كيثيق فيه انهم يحاولوا ما امكن انكم تعطيوه فيديوهات ديال ناس اخرين ولا ديالي باش انه يقتنع بلي داكشي اللي كيدير سيمو لايف ما عرفتش شنو بغا من داكشي. يعني كيقول لك حتى بحر ما كراه زيادة، هو عنده الفلوس وكيقول عنده الفلوس ومازال طامع في الفلوس ديال ولاد الشعب. ما عليناش. الردود اللي دار سيمو لايف نقولوا هما 4 النقاط، الا نسيت شي نقطة سمحوا لي. المهم هما 4 النقاط اللي بغا يدوزهم علينا، يدوز علينا الدكاكه بهم، وانا ما دخلوش ليا لراسي. اولا كيقول بانه هذيك 6 المليون هي اللي كتحفز الناس انهم يخدموا. مثلا هو كيقول واحد l'argument ديال واحد الحجة ديالو اللي بغى يطرحها واللي هي غلطه، كيقول بانه باش الانسان يدخل معاه في هذيك التجربة ديال شهرين ويبقى متبع ويبقى باغي يقرا، فهو خصو ضروري يكون حاط الفلوس، يكون ضروري خصو يكون مستثمر الفلوس باش انه يتموتيفا، والا غادي يوقع ليه كما وقع مثلا البرقل وفرعون اللي كان جابهم ما كانوا مخلصين ليه حتى درهم سيمو لايف، فهو تشكى منهم قال لهم كانوا كيديروا لي البساله، كانوا ما كيبغيوش يقراو، ما كيبغيوش يسمعوا لهضرتي. علاش؟ لانهم كانوا جايين ب zéro درهم. فهو بغى يتخطى هذه المشكلة هذه مع ولاد الشعب بانه كيجبرهم انهم يخلصوا على الاقل 6 المليون حتى 10 المليون باش انهم يتموتيفاو انهم يقراو. وهذا غلط وغلط فادح. هما اصلا هما جايين لان الفقر هو اللي موتيفيهم باش انهم يجلسوا الارض ويسمعوا الهضرة، فهمتيني. فكاينين العديد من ولاد الشعب اللي يقدروا يكونوا obedient ديالك، ولكن يكونوا obedient ب zéro درهم ويسمعوا لهضرتك ب zéro درهم ويكونوا محترمين ب zéro درهم. Of course انت ممكن انك دير لهم واحد test تشوفهم كي دايرين، راه ممكن الانسان تعبروا من تشوفه تعرفوا، ولا دير معاه غير meeting في Google Meet غير واحد ساعتين ولا 3 سوايع وشوفوا كيفاش كيتصرف. راه هكا كيديروا اغلب job interviews باش انهم كيقبلوا الموظف، كيشوفوا كي كيتصرف. الا شافوا شي واحد داصر ولا النبرة ديال الصوت ديالو ما عجباتهمش شي حاجة كيحيدوه. فبحال هكا هو قال لك حكا. باش الانسان يطيعنا ويسمع لهضرتنا خصو يكون ضروري مخلص الفلوس باش انه يتحمس وما يعصيناش، ما يعصيش الاوامر ويبقى متبع الهضرة ومتبع داكشي. OK، فهذا غلط وغلط بزاف. ممكن الانسان انه كما قلت لكم يكون داخل فابور وهو باغي يتعلم. شتي غير ملي كتعطيه فرصة كتقول ليه راك تغير حياتك، راه هذيك بحد ذاتها كافيه باش تخليه انه يبوس لك يدك ويتعلم، وفهمتوني، يكون obedient، يكون مطيع، كيسمع الهضرة ولكن في حدود مطيع، ماشي لدرجة الكرامة ديالو كتمشي ولا شي حاجه، غير ما هو يتعلم، تدخل ليه الفكرة للراس. راه كاين الانسان كيكون ما عارف والو، ما عنده والو، كيجيبو شي واحد مثلا كيكون شاب باغي يخدم عند شي معلم في النجاره، يعلمو غير يولي نجار، وداك الفقر ديال داك الشاب مسكين كيولي والو، يعني باغي يتعلم الحرفه. راه بحال هكا، وانت ملي كتدخلوك باغي يتعلم e-commerce وتبدل ليه حياته وتردو مليونير، راه ماشي بالضرورة ضروري يكون خصو يكون مخلص 6 المليون. OK، ثانيا هاد l'argument كان ممكن ينجح لولا مثلا قلتي الا ما متبعش ولا شي حاجه، لا صدق انه كيدير الشغب وما متبعش وما مسوقش في هذيك 60 يوم، نردو ليه فلوسو يمشي في حاله. علاش ما كتردوش الفلوس؟ دابا هو كيقول بان الانسان الا بغى يجي لعندنا انه يكون motivé خصو يكون حاط الفلوس، معناها الا بين في هذيك وسط الرحلة ولا شي تخربيقه بانه ماشي motivé، نردو ليه واحد القدر ونصيفطوه للمغرب. هو قال لك لا، هو قال لك اللي ما طعناش وداك الشيء ناخذ ليه داك 6 المليون ولا 10 المليون ونصيفطوه للمغرب بوالو. الحماق هذا. ثانيا علاش 60 يوم؟ منين جاب هاد 60 يوم بعدا؟ 60 يوم غتعلم فيها العجب. راه حنا كنتعلم، راه حنا قرينا في البيداغوجي ديال التعليم، OK، بان ما كاينش واحد المقدار التعلم. كي درتي حسبتي هاد 60 يوم، في 60 يوم غنردوه كيتعلم ال e-commerce الى اخره. فهذه ما فهمتهاش هاد القضية دي، منين جبتي هاد 60 يوم؟ شهرين بالضرورة غادي يتعلموا فيها داكشي، ولا عنده بحال الطقوس، بحال شي ديانه. قال لك زائد انه فرض عليهم يجيو بسبرديلات بويض. واش هذا الحماق؟ واش بغى يصيب السيمو لايفيه؟ باغي يصيب شي ديانة خاصة به ولا كيفاش؟ ما فهمتش انا هاد القضية هادي. قال لهم جيو بصبابط بويض، بالسبرديلات بويض، ما تجيونيش بشي سبرديلات اخرين. ياك ما خصهم يحيدوهم فاش يدخلوا للقيصر؟ That's crazy، راه it's bullshit. غنبين لكم النقاط الاخرين. والسيمو لايف راه بحال هرب ليه، راه بحال دابا حاليا كيتبع ال clout، وال clout شي حاجة خايبه، راه واحد الشهرة اللي هي خايبه، OK، ماشي شي حاجة زوينه. واللي غيتيقوا في هاد المشروع ديالو راه هما بكل بساطة حمير. واللي غادي يدافع على سيمو لايف في les commentaires يقولها باغي الخير الناس وداك الشيء، غيعاود النظر، غير بعقلك، خدم عقلك وغادي تعرف. اسمع على هاد الهضرة اللي كنقول وغادي تعرف. OK، ثاني حاجة شنو مشى دار؟ مشى صور هاد الفيديو. بزاف تيقول لي فرعون من ورا ما رجع من تايلاند وخدام تجارة الكترونيه، علاش ما ريحتش يشقر في تيك توك؟ دابا الدراري غادي نشوفوا بالدليل فرعون شحال تيدخل في تيك توك. ورينا اخاي فرعون شحال كتدخل في تيك توك، ورينا. دولار فاصل 76. وريهم. اخر مرة تشريت وريهم. شحال تشريت؟ 11 دولار. علاش اخاي فرعون؟ 11 دولار يلاه كنفطر بها انا، فهمتي؟ اش غدير لي انا؟ علاش كدير؟ انا عزيز عليا الستون، ندير ستون تيك توك، فهمتي؟ تتشد به. اه فهمتي، كندوز به الوقت. اخاي دابا بنادم تيقول لي هو مريح تيدخل فلوس في تيك توك، كون كانت الفلوس في التجارة الالكترونية علاش غادي يدير تيك توك؟ انا اصلا تنبغي نطلع live في انستغرام، ولكن ما كاينش منين نطلع بنادم تا هو يكون طالع live، فهمتي؟ انا تنبغي نطلع تيك توك حيت عارف الناس، كاين الدريات، كاين الدراري. المهم تشد. طلعت عارف. انت اخي شوية وما يشوفوا شحال دخلتي، يعني السحبه الاخرى 11 دولار. 11 دولار. واش دابا مدخل شحال؟ 1 فاصلة 1 دولار. مشى صوروا مع فرعون كيقول ليه شحال كتربح من التيك توك، شحال خرجتي، شحال دخلتي. قال لي فرعون، قال لي مشيت خرجت 11 دولار، وفعلا غير مؤخرا خرج 11 دولار. واش كاين شي واحد كيربح 20,000 دولار اللي هي 200,000 درهم اللي هي 20 مليون سنتيم كما كيدعي سيمو لايف؟ واش فرعون الا كان كيدخل داكشي في الشهر غادي يمشي على وعده وسعدو انه يخرج 11 دولار؟ هادي واحد. جوج، الا مشينا غير خدينا داك، خذوا انا عكزان، سيرو Social Blade، socialblade.com، هذاك الموقع هذاك كيبين لك الارباح ديال اي chaîne يوتيوب، اي chaîne تيك توك اللي هي طالعه بزاف، ودخلوا ال username ديال فرعون وغادي تشوفوا شحال كيربح. ثالثا، ما جاوبناش على ال site، فين هو ال site فين كيبيع فرعون؟ نقولوا مثلا كيدخل، والبارح مشى كيتصور معاه وكيقول غير كيدخل، ايوا فين هو ال site؟ كتطابي على ال site فرعون.com كتلقاه طايح وكيبيع فيه des produits، كيبيع فيه عصارة ديال. المهم هو ما دخلش في التفاصيل، هو غير مشى عنده كيعنقو وكيتقرب ليه على وجهه، بوسو بوسو حسن ويلي guys. لكن creepy في شكل بحال كتحسو كتحس بهذاك فرعون مسكين بحال he's held at gun point، يعني بحال محطوط عليه الفر ديال الراس، كيقول ليه قول هادي، قول غير كتدخل 20 مليون، قول ما تحشمنيش. اما واحد برقل بعدا ما he did not bother to fucking film with him، like داك السيد low IQ لدرجة ما سي مولاي فقد منه الامل، فقد منه الثقة انه يصور معاه. فاش مشى دار، مشى غير بواحد ستوريه كيخلي برقل انه كيشعل واحد الفلامه ديال. السلام عليكم. الناس راه عارفين شنو كاين في هاد الراس، و la zone اللي بغيتي تدخل لها راه عندها mot de passe. تعال. شعل الفلامه حمراء، صافي هادشي اللي كاين. يعني باش انه يجيب سيمو باش انه يجيب برقل ويقول لي اش كاين اش كاين وشحال كتربح نيت واكد لينا داكشي، صافي ما فرغ منه سيمو فرغ منه. عاوتاني واحد النقطة اخرى، مشى دار هادشي البارح ولا البارح، مشى ريح واحد 11 دقيقة على وعدو سعدو ودار مليونير. منين كيجيب الوقت لهادشي؟ انا ما فهمتش. اول مليونير مسالي كرو ويسيمو لايف، انا ما فهمتش هاد القضية هادي. يعني بحال داك الشكل ديال ايلون ماسك ولا شي لعيبه، يعني يمكن عنده شي passive income كيبقى يخرج لهادشي، ولكن راه ما مزيانش ليه، راه ما كيصلحش ليه هادشي، راه it's bullshit، راه كيخربق. واللي غيطيحوا في هاد الناس واللي غيطيحوا في هاد المصيده ديالو، انا عارف كاين شي ناس غادي يطيحوا، غادي يمشيو لهم الذهب ديال مواتهم وداكشي. يعني انا كنقول لكم من هنا rest in peace، ياك RIP، يعني كندير لكم ديك الايموجي ديال الجمجمة، نتوما بوحدكم مكلخين ديالكم. فبحال هكاك هو مشى، شنو مشى دار؟ كما قلت لكم مشى ريح كيقول للناس هاد الفرصة ديالنا ديال 60 يوم ب6 المليون ولا 10 المليون باش اننا نحفزوا الناس تقرا، راه الناس ما كتقراش. ولكن مشيت ليه لتويتر، مشيت لسيمو لايف تويتر في اليوم 16 مارس، كيقول قريبا 150 ان شاء الله، هدفنا عن طريق 150 شخص من مختلف فئات المجتمع ذكر وانثى، ان نبين ان كل شخص كيفما كان يستطيع ان يفهم internet marketing والتجارة الالكترونية ويصبح محترف في e-commerce. ما جبدش القراية كاع، لاحظتوها هذه تكثر عليه الصهد، عاد ولا تيقول لا وشوف نتوما اللي كتهضروا راكم ما قاريين والو. شوف شحال ديال الكتوبه، شحال ديال الكتوبه، شي شحال قاريين. ابدل l'anglais ب e-commerce وشوف فين غنكون. انا ما زلتش ال domaine ديال e-commerce، كل واحد وشنو passionné وشنو اللي عنده معاه. انا عندي l'anglais، انا عندي مع l'anglais بلا ما نهز الفرق، فهمتيني؟ لقيت فيها موهبة، كما ربما اي شخص يقدر يلقى الموهبة ديالو في e-commerce، يقدر شي واحد يلقى الموهبة ديالو في commerce in real life، كاين واحد اخر يلقى الموهبة ديالو في commerce في واحد المجال عاوتاني معين، ربما trading ولا شي حاجة ديال العملات ولا شي تخربيقه. المهم كل واحد باش يلقى ال passion ديالو. ولا شي واحد vraiment كان باغي محتاج هذيك e-commerce ودار فيها راسو، هو راه يقرا من ديتو راسو، لاش هو ضروري غادي يمشي تما 60 يوم. دابا هاد 60 يوم السؤال الكبير بزاف اللي فكرت فيه تا من مور ما درت هذاك الفيديو هو فين هو ال programme ديال هاد الشيء؟ فين هو ال programme؟ ياك انت عندك 60 يوم وكلشي محسوب وكلشي مضبوط، وانت باغي تجيب الناس يلا باغي تقريهم ولا شنو هو؟ عرفت شنو هي قرايه؟ يعني نعطيك كتاب، عرفتي كتاب امتى كتساليه؟ راه كتاب راه au moins الا كان عندك واحد الكتاب نقولوا قد هكا وانت شوفوا شحال ال rythme ديالك. ربما انت انسان مبتدئ ما كتقراش، الانسان اللي ما عمره ما قرا ملي كيحل الكتاب راه كتكون القراءة ديالو بطيئه، ربما 4 صفحات في النهار ولا شي حاجة. ايوا 4 صفحات في النهار انت يسالك، راه خصك عامين ماشي شهرين. دوك الشهرين اللي غتجيبو 60 يوم خصك تردها 600 ولا 720، ما عرفتش شحال هي عامين. اوكي شي 720 ولا 728 ولا شي تقريبا 360 700 728. اوكي هي عامين. فانت شنو باغي دير في هاد ما خرجش ال programme كاع. انا كنعرف مثلا عندي واحد الرحلة، رحله مدرسيه ديال الاطفال ديال الروض، شي اطفال الروض في ال privé. في العوض اللي كيحترم راسهم كيمشيو كيعطيو الوالدين، الاباء كيعطيهم ورقة كيقول لهم ها ولدك من 10 حتى ل 11 غيكون هنا، من 11 حتى ل 12 غيكون عنده ال goûter، من 12 حتى الوحدة غيكون كيخرف سروالو. حاشاكم، هادي هما دراري صغار كيخرف les couches من الوحدة حتى الجوج. المهم درنا ليه وفعلنا ليه، غنكونوا بالتالي شاف ايكولوجيا كذا وكذا وكذا. وانت عندك مشروع فيه 6 المليون، 10 المليون، باغي تجيب فيه التلفازه وال reality show، هادشي كاع ما ذكرتي، هادشي ما ذكرتي، لا اعلانات لا TV show ولا داكشي، كلشي من تحت الدف. يلا كتبدا تناقش معنا بان فرعون راه دخل وبرقل دخل، OK، شي مازال ما دخل. فين هو ال programme ديال هادشي؟ واش انت باغي تردهم كيعرفوا ال e-commerce، اولا انت باغي تردهم كيعرفوا يقراو، ولا تردهم لباسين كيلبسوا السبرديلات بويض؟ يعني العجب العجب هاد السيد هذا. كيفاش شي مرات كنسك كيفاش كيوليو هاد الناس مليونيرات. راه كاين شي ناس غنقولها لكم بصريح العبارة غير كتصدق ليهم، وسمحوا لي اخوتي انا نقولها لكم بصريح العباره، هو راه خصك تعرف سيمو لايف امتى دخل ال domaine ديال ال e-commerce، واش دخلت ليها في 2023 والثقبه تسدات. وسيروا هضروا مع الناس اللي فلايسيه كيدخلوا الفلوس، يقول لك بان العالم سواء ديال الاقتصاد ولا شي حاجة غير خدام بالتقابي، الثغرات في النظام الاقتصادي، الثغرة واحد الثغرة كتجيب لك الفلوس، هذيك الثغرة الا طاحوا عليها بزاف الناس وابيوزاوها دقه واحدة وكطيح هذيك الثغرة، ما كتبقاش كتسد، كلشي كيدخل السيمه والضاله وحتى كيطلعوا داك الحيط، كتبغي انت كتضرب الحيط ما كتلقى ما تضرب. OK غير بحال هكاك. واش واحد داخل ال domaine من بكري فاش ما تسوق ليه حتى واحد، هو العلم الله اش داير، ما بلا ما ندخلوا في التفاصيل، داكشي دبر راسو منين جاب الفلوس. ودابا كيبدا يخطب على الناس كيقول لهم اي شخص ممكن يوصل. شوف هاد العقلية ديال اي شخص ممكن يوصل هي عقلية toxic، it's toxic positivity. شي انا طفرته بزاف ديال المجالات في حياتي. OK نعطيكم غير مجال واحد، ما هو المجال ديال League of Legends ranked، وما عمرني في حياتي امنت بان جميع الناس معطيه ليهم. OK بحال شي واحد اخر اللي هو مثلا عنده مع الشطرنج، نقولوا انسان عنده مع الشطرنج، هو موهبة في الشطرنج، نابغه في الشطرنج، يعني ما تعلمش ليها بزاف وكيربح اي واحد، اي واحد طاح معاه كيطرحوه في الداما ولا في الشطرنج كيربحوه. واش هذاك جائز هذاك اللاعب ديال الشطرنج انه يقول لك انت مثلا يقول عليا انا عندي مع الشطرنج، انا ما كنلخ الشطرنج وما كنحملوش وما بغيتوش، واخا يكون فيه فلوس ما ندخلش ليه والو، ما عمرني ما نتعلم ليه. فبحال هكا كاين شي ناس ما عمرهم غيتعلموا ال e-commerce، هذه هي الحقيقة اللي ما بغاكش سيمو لايف تعرفها. وكاين شي ناس مجمكين ما يمكنش تعرف لهم واش غدير معاهم، وقال لك الا ما تعلموش غنصيفطوهم للمغرب يعني zéro. واش هذا ماشي نصب؟ واش هذا ماشي نصب؟ وشوفوا شحال ديال الناس كيتبعوا لهاد الزمر ديالو ستوريات والى اخره. ما يمكنش، ما يمكنش. كما قلت لكم انا في League of Legends مثلا ما كنتش كنقول اي شخص راه عنده ضروري عنده معاه، خصو غير يتعلم يريح وغيولي عنده معاه. لا، كاين اللي 8 سنين هو كيلعب League of Legends ما عمرو خرج من البرونز، ما عمرو خرج من ال silver، ما عمرو خرج من ال gold، ما عمرو في حياته 7 سنين 8 سنين. ويخيل شتي تعلم اللي كان ويضربوا اللي كان، وال PC احسن PC عنده ما كيطلعش، هو هكاك، هو هكاك. هادشي اللي هناك الحتميه، هناك فلسفة حتمية، هناك déterminisme في الحياة. ما يمكنش تتبع غير la positivité. زوينه، انا كنحب ال positivité، ولكن ماشي لدرجة انها تولي toxique ومسمومه. ضروري كاينه الحتميه، ما يمكنش شي واحد قصير تبقى عليه انت غتولي طويل، غير زيد تزبد غتولي طويل، غير شرب الحليب غتولي طويل، وصافي فوق 25 26 عام بقى قصير. والغير بالله راه ما يمكنش، ما يمكنش. واخا دير ليك سير قول ليه لعب ال basket، سير قول ليه ضرب هرمونات، وما عمره ما غادي يزيد. صافي الهرمون ديالو صافي هو فيه ميترونس، فيه ميترونس، صافي خصو يتقبل هاد القضية هادي. ربما يولي عنده مع حوايج احسن باش يعوض داك النقص اللي عنده في انه طولو ميترونس. بحال هكا كاين شي ناس ما عندهمش مع e-commerce، او واخا تدخل عليه حتى تعيب، ما يمكنش هاد الناس هادو ما تعوضهمش. ما يعني جاو معاك خلصوا 6 المليون تقول لي وانت علمناك بعدا تحل الكتاب وانت ما كتعرفش تحل الكتاب، ما تسبولش شي. هي انا مع القضية ديال سيمو لايف ان القراءة مهمة، وشو لاحظوا معايا كيفاش انه كيدافع على راسو بانه كيجيب واحد الفكرة حسنه وصافي. الفكرة هي ديال القراءة مهمة والكتوبه مزيانين باش انك تتعلم e-commerce. هذه حاجه، it's a valid argument، ولكن ما كيعنيش بان المشروع ديالك حتى هو valid، ما كيعنيش ان المشروع ديالك حتى هو صحيح، ما كيعنيش ان المشروع ديالك حتى هو راه بصح. okay، هادشي اللي كاين. يلا peace، ونتمنى يكون عجبكم الفيديو. ديروا like، ديروا subscribe، تلاقاو في فيديو جديد.